انا اللي بتفكها، انا اللي بتفكها بعينك. والقرآن الشريف هالمرة ما اجت بالتفاحة، مرة الجاي بدها تيجي بالتفاحة، يعني بدها تيجي بالتفاحة. بتعرف ليش انا هيك بربطك وليك؟ لأنك انت واحد يرقة قبل ما تكون فراشة، لأنك انت قندرة قبل ما تكون كلاشة، لأنك انت دبانة عصيانة بكاسة. والقرآن الشريف كرهانك كره أسود أنا. لك شو؟ لك لي ساعتين، لك لي ساعتين عم بعذبك، لكن ناخذ منك جملة مفيدة ما أخذت. لك شو شو؟ ايش بك امشي عمو، ايش بك خيو، ايش بك بدك تقتلني وتخلص مني؟ هيك انا بقتل حالي وبخلصك خيو. ليش كل هالشي؟ ليش كل هالشي؟ شو مسوي لك انا؟ لك يا واطي يا واطي، لك يا واطي، ايش بدي احكي معه؟ ايش بدي احكي معه؟ لك صرت اخاف امشي بالشارع، عم بخاف امشي بالشارع لقطيلك. لك رسم خريطة، انا رسم خريطة بس مشان اذا دخلت بشي حارة ما يطلع لي حدا يطالبني بدين. لك السمان متدين منه، الصيدلي متدين منه، القصاب متدين منه، كمان؟ لك ابو المكياج ما بعرف ليش متدين منه، متدين منه، كله مسامح. بس كرمال النبي بس بشغله واحدة. 1904 محل خصلة سداج، ليه عم تقلبني ب 1900؟ ليه؟ امشي عمو، قريت على حالي هيك بيني وبين ربي. لما رحت صليت الجمعة كنت اخذ كل السداجات واغسلهم كل اسبوع، كل اسبوع عم بقدر وبغسلهم. امشي عمو لوجه الله. لوجه الله، لوجه الله. ايه. لا بدك تصير فنجري وبدك تصير ميمن على حسابي. شو يعني مأمن على حسابك؟ لك ايش لك بصراتي، بصراتي، لك بصراتي بدك تروح تغسل فيها سداج الجامع. امشي عمو، رب العالمين بقسم الاجر للتين. انا تعذبت وتكلفت ورحت اخذتهم وجبتهم وانت بتدفع، رب العالمين بيعطي الاجر الي والك. لا ايش اسوي فيك؟ ايش اسوي فيك؟ تساوي؟ عوز حالي الا عوسك، عوسى بعيني الا بحنكي، الا فوادي فوادي. هذيك بيت الله امنا وصدقنا، الله يجزيك الخير خيو. الله يسلمك. مع العلم كنت ريتك تاخذ لهم مرات مية سبيل. إيه. واكتب عليك المشرتح لانه اليوم انا بدي اقتلك. إيه. الحلاق، الحلاق ليش يطالبني ب 1800؟ ليه ليه؟ طب شافوا ليش ما خبر؟ والله راح نص عمرك، لا والله يمكن ثلاث ارباعه، الحلاق نفسه فتح جنبه محل نساج يعني وجاب فلبينيات. ام شافوا؟ صرت عمان. والمصعب شو؟ ام شافوا فلبينية بتجي سعرها سودا بس خلص مشي حالك. شرتاح. شو بدك؟ طب انت تروح تعمل مساج كمان على حسابي. ايه. هونيك للجامع عملنا وصدقنا. إيه. لا اذا بدك تروح تعمل شغلة خير على حسابي خي امرك مسامع. كله خير ام شافو. بس تروح تعرس على حسابي ليه؟ لك ايش اسوي فيك؟ ايش اسوي فيك؟ لك ايش اسوي فيك؟ شكيتك لله. طيب يلا فيني يا اخي. ايش مسوي لك خيو؟ لك يا زلمه ايش بك طالعت لي جوزة حلق، تفاحة حلق حطها في تمك واوس. ضيع شوي. جربنا التفاحة الصفراء ما جابت نتيجة، هالمرة إذا جربنا التفاحة الحمراء أكيد بدها تجيب نتيجة. بجرب التفاحة الحمراء، الصفراء، امسكها ايوه، عضوا لك عضوا لك. التفاحة هالمرة عمل لك surprise، ما بدها تجي هون طالعة غير هون ما برضه. وين عيونك لأجيبك؟ ام شافو بدك تقتلني عن جد؟ صار هي ثالث مرة بتقوصني وما بتصيبني، ايش بك؟ لا ده عن مزح. ليه ما حكيت لك هي النكتة؟ لا. المرة كان فيهم شعبان. إيه. بيرك على ايش المزح؟ ام شافو عم تقوص برصاص عن جد؟ عم بقوصك عن جد، عم بقوصك عن جد. لك عندي كلمتين ام شافو. هاتون. حبك سفاح مغرم ومسك السلاح، حبك مانجا وتفاو. لك لعمك ابو شعبان حط له تفاو. غزل. غزل. كمان حاوي تيك توك تفاو. ايش ناقصني؟ لا انت شلون بتموت؟ شلون بتموت؟ والله العظيم جوزة حالي لك انا رايح اختنق هاي، انا صوتي ما بقى يطلع، لك عم بقعد لك ما عم تنقتل، عم بعوزك ما عم تقوص، كني في معك حجاب تبع التقويس ورجيني لشو؟ الا ما معش شلون ما عم تموت. فكني خلينا نتفاهم ام شعبان. لك على ايش نتفاهم؟ شكيتك لله على ايش نتفاهم؟ فكني وعليك الامان. شو؟ فكني وعليك الامان. لا انت يا ابني جحش، لك فكني وعليك الامان بكون انا بالعكس بالعكس، لك انت مالك، انت مالك فاهم راسك من اجريك. لك مين اللي مربط مين ليفكني وعليك الامان؟ لك انت شلون انت شلون بتموت انت؟ مالي غير اقتل حالي واقتلك. لا ام شعبان، لا لا لا. ايش؟ ليش لا؟ قتلني الي وخلي انت حالك عايش. قتلني وعيش انت اب شعبان. مش عم تفدي روحك فيني انت؟ بضحي بروحي كرمالك. عم تضحي بروحك مشان عمك ابو شعبان؟ لك اب شعبان ما شفت التايتانيك بروز شلون ضحى مين بيقدر يضحى؟ مين ضحى بروحه؟ علينا الحرام ولا حدا بضربك سلاح من الله وما زال عمك ابو شعبان عايش. مش ارتاح؟ نروح ترخص لك يا خاي. انت عايش. انت عايش. ايش بك؟ سامح بالدينات بس لانك طلعت جدع وقبضاي ومرجع. ايش ما كتار اب شعبان دينات، يعني تشتغل لك ابو سنتين ثلاثة اكتب فيهم. بشتغل يا ابو كلب. بشتغل يا ابو جحش. خلص قتله، خلص قتله، لسه الحفلة معلقة. قربتها هيك وفهمك كفاية. ايش اسوي فيك؟ اب شعبان بهالمناسبة هي، ايش رايك اروح اجيب حلو؟ حلاوة الصلحة؟ بدك تحليني كمان مش ارتاح؟ لعيونك اب شعبان والمصحف فاتح هون محل حلو، ايش بدك بجيب لك اب شعبان؟ لك شقط انت موجب لك مش ارتاح؟ لعيونك اب شعبان. يعني مو بس بدك تفدي روحك لابو شعبان. بدي اجيب لك حلو على حسابك. ابوس. والله يسجلن عليك. عم بدي يسجلون؟ عليك. ايش بك؟ ايش بك؟ لك ايش بك؟ مين دشك؟ نزلني ولاد! نزلني! Mm-hmm.